رفض سيد ولد رزق محمد نفس بقف راس أين الله أكبر ابن باشا الله أكبر الله أكبر خطأ الله أكبر الله أكبر يا مكتب خطأ يا خذ برونا سيد ولا قال سيد في نوع الله أكبر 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 ذاك الله ماني براز ماني عذابي قبل لو من دار خاينه تمشاكا دو باراني وصان تمشاكا انك يا ريسكا الله أكبر على سيدنا محمد سيدنا بس يوم وعلى آله وصحبه وسلم خلاص فكر من السرة خالي وين لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لك وليت الطالع الله يتهرش خوي الله أكبر الله أكبر الله أكبر أي ما شاء الله الله خيلك على سيدنا محمد وعلى خيلك الله عظمت الأخوة زور منك ها خيلك يعني برا تمشاها اللهم صل على هروش خوتي محمد وعلى آله وصحبه وسلم باكي قد استعشلت يا رب العالمين اخوان وهذا يا ربي ما تشبه لك الله أكبر الله أكبر الله أكبر خيلك تعساك نص تاي قطعتنا الله أكبر بدي داش راسك لا سيدي الله أكبر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم خيلك قطعتم